السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي ليكم. ما تنسوش لايك وشير عشان المعلومة توصل لغيرك بإذن الله. كلمتين يا جماعة بعيدا عن كواليس أي صفقات في الوقت الحالي اللي احنا فيه. الناس اللي بتطلع تقطع في الإدارة، أنا مش هقول يعني بعض أهلاوية أو في زملكاوية بيخشوا في جروبات النادي الأهلي وبيحاولوا يعملوا فتنة ويهيجوا الجمهور على إدارة النادي الأهلي، وكلنا نركب مع بعض مسرح على الإدارة، وإن الإدارة بخيلة والإدارة فاشلة والإدارة بيها والإدارة عليها. إحنا مش هندير يا جماعة، إحنا ناس بنشجع ونقف في الظهر. أنت ما ينفعش النهاردة تقطع في إدارة بتحقق إنجازات. الأهلي دايما بمن حضر، مش بقول لك ما عملش ميركاتو، عمل وبيعمل ومازال القيد لم يغلق ولسه في صفقات. اخر 5 سنين 4 دوري ابطال افريقيا و3 ميداليات ثالث عالم في كاس العالم للانديه. انا عارف ان انت من حقك يعني كمشجع داخل على انتر كونتيننتال وداخل على كاس عالم للانديه وسوبر ليج افريقي وعايز صفقات تليق بالنادي الاهلي. بس يا جماعه رجال الاعمال دلوقتي ما بيدعموش. اداره النادي الاهلي دلوقتي عارفه هي بتطلع ايه شهريا وعندها ايه وتقدر تطلع ايه لاي فريق ايا كان، بغض النظر عن النادي المجري. وصفقه محمد علي بن رمضان مش هنتكلم فيها غير بعد مباراه تونس ومدغشقر يوم 8. يعني لما يجي لي فريق النهارده العالم كله بيأثر وعايز القسط بتاعه يكون في 4 شهور من دلوقتي لشهر 12 او 3 شهور، 2 مليون و600 الف يورو، وانت بتطلع مليون و600 الف دولار كل شهر، وعندك اقساط لعيبه زي امام عاشور وزي وسام ابو علي وزي يوسف ايمن وزي اشرف داري وزي يحيى عطيه الله، وتطلع تقطع في اداره ناجحه. يا جماعه عشان ما حدش بيقول انا بطبل وبتطبل الاداره، انا مش مفيد فوزي عشان اطبل، انا بتكلم في الصح. اداره ناجحه وبتحقق انجازات. الاهلي عمره ما وقف على حد، اداره ناجحه وبتحقق انجازات. اطلع اقطع فيها ليه؟ انا ما ديرش، احنا ما بنديرش ولا نعرف الاداره دي ماشيه ازاي. يا جماعه انا شايف الناس بتحقق نتائج مبهره، الناس شغاله كويس. عندك محمود متولي مشي جاب لك يوسف ايمن، الناس كلها بتلعب ب5 اجانب والاهلي بيلعب ب7. عندك يوسف ايمن ووسام ابو علي يا جماعه 2 متأيدين مصريين ودول اجانب. عندك يوسف ايمن جه مكان محمود متولي، علي معلول وقع جه يحيى عطيه الله، محمد عبد المنعم مشي جه اشرف داري، بيرسي تاو قاعد. بيرسي تاو مش اكتع يا جماعه، لما نديله فرصه. بيرسي تاو لعيب كبير مش اكتع، عايزه يمشي مفيش مشكله يكمل. النادي الاهلي دلوقتي بيجيب في مهاجم افريقي بقى فلسطيني، لسه هنشوف كواليس الصفقات ونرجع لحضراتكم في المهاجم ومصطفى زيكو والعش والبنوبي ومحمد اسماعيل وبن رمضان بعد مباراه تونس ومدغشقر يوم 8. طب يا جماعه ليه ناس مأجورة تطلع تخش تقول كلمتين في وسط الجروبات بتاعت النادي الأهلي؟ بعض من الجماهير ياخدوا الكلمة ويقعدوا يقطعوا في الإدارة ويقطعوا في الخطيب، الراجل اللي محقق إنجازات، الإدارة اللي محققة إنجازات، بغض النظر عن أي حاجة داخل الإدارة وأي كواليس إحنا ملناش فيها. أنا كواحد من الجمهور ليا يكون في إنجازات، وده اللي بتعمله الإدارة، ده اللي بتعمله الإدارة. الزمالك في عزه لما كون فريق الاحلام ما اخدش الدوري. صن داونز اللي فيه نجوم ومن اعلى الفرق اللي بتلعب كوره في افريقيا يتمنى ربع اللي انت فيه. يا ريت يا جماعه نهدى على الاداره، وكل الدعم مننا لاداره النادي الاهلي والكابتن محمود الخطيب، كل الدعم لاداره النادي الاهلي. بلاش يا جماعه ننتش في بعض. جمهور النادي الاهلي جمهور عظيم وجمهور كبير، وانا واحد منكم واخوكم، عشان ما حدش يقول انت مين ومش مين، انا واحد منكم واخوكم. فيا ريت يا جماعه نخلي بالنا وندعم الاداره، وان شاء الله اكون معاكم في فيديو تاني عن كواليس الصفقات. تحياتي ليكم، سلام عليكم.